حلقة حلوة من مسيو غورمي مع ميشيل. صباح الخير ميشيل. كيفك؟ ماشي الحال؟ المشكلة بهالحلقة انه رح يكون في اشياء ما بعرف شو بدنا نحكي عنها، كانديز. بس الكاندي المشكلة انه مع البليجر بيجي الجلد. هلا بنحكي عن الموضوع. كان بدك تقول لي انه بعد حلقة الاسبوع الماضي اجتك هدية من صديق عارف سعدي، فاللي له السلام والشكر. بعت لي يوزو جايبون من اليابان بالطيارة. كنا عم نحكي قديش نادر هالفواكه، منه موجود بلبنان بكميات بركي كثير قليله وبيوصل سعره لمبالغ عاليه. صحيح، هون عندنا بالصحن عندنا $12 $6 اليونت. انا بس حبيت فرجيها لان بفتكر انه مش كل يوم. $6 هلا عم نقص $6. فهون بنقدر نشوف حبه اليوزو. عندي اعطينا ثلاثه. هيدي $3 4500 ليره. بتحب ما بعرف اذا بتحب الدواء بما انه الجمعة الماضية دقنا العصير، ولكن هي ريحة. عندها ريحة ونكهة عن جد مش طبيعية. بس هون عندك 20 سنت. شربنا العصير هذيك المرة طعمه بيتاكل يعني بتاكل هالفواكه او بس بتستعمل النكهة او بتستعملها مينلي بالطبخ، مثل ما قلنا بكل المطاعم اليابانية اللي بتعطي هالنكهة اللي منها نكهة الحامض، شوي مانداريني بيجي شوي اورانجي. عندها الجام تبع السوار تبعها قوي بكثير. فعن جد بس هلا اول مره عم ندوق اليوزو. بعتقد اول مره بدوق هالفواكه. حامضه على شوي احلى مع جام بالجنة. $3 في 5 جرامات حموض. نعمل لك كريدت نوت فيهم هلا. جود. من هون بننتقل للكانديز. بفهم انه مش من الفواكه اللي الناس تنبسط فيها اذا بدك شيء شوي حلو، بس طعمه رائع. صحيح. فبنقدر اكيد نستعملها بالديسير، بنقدر نعمل فيها عصير، بنقدر نعمل فيها سموثي، ميلك شيكس، بنقدر نعمل وناشفه شوي. بفهم بدها كميه كبيره لتعمل عصير، يعني الليتر العصير بده كميه فواكه. ايه بس كمان بما انه التيست كثير كونسنتري كمان نعم. بتعطي المفعول اول. جود. ننتقل للفواكه الطبيعيه لموضوع اليوم. طيب. لموضوع اليوم هم بنحط اليوزو. اليوزو. موضوع اليوم اللي هو الكانديز، البونبون. شو بنقدر نقول عن البونبون؟ البونبون تاريخه قديم، من مئات السنين بناكل بونبون. بنعرف انه بالموين اج كان منشان كمان نحتفظ بالفواكه، ولان كانوا طيبين كنا ناكل فواكه مجففه ونحطها بالسكر. هلا السكر كان اكيد كان يجي من بعيد، كان يجي من جزر بعيده. السكر بحد ذاته كان شغله نادره او على القليله غاليه او مزبوط. منشان هيك كان يجي من قصب السكر، فاكيد ما كان للجميع هالبونبون. ومن 300 سنه انتشر شوي اكثر لما اجت كاترين دو ميديسيس من ايطاليا على فرنسا، اجت على لاكور دو روا. وكمان بيقولوا انه هون خلقت كلمه بونبون، لان كان في كثير اولاد عم بيذوقوا كل هالاشياء الصغير والطيبه اللي فيها عليها السكر، ما كانوا عارفين شو هي، وكانوا عم بيقولوا سي بونبون سي بونبون. ومن هون بيقولوا انه انتشرت كلمه بونبون. اوكي. هلا شو هو البونبون؟ البونبون فعلا في عندنا عده كاتيجوريز. الكاتيجوريز هي في عندنا البونبون اللي بيجوا مع شويه هواء جوا، اللي المشملو اللي نحن شايفينهم هون. في عندنا كاتيجوري ثانيه اللي هي الكاتيجوري القاسيه، هي الكاتيجوري الاساسيه اذا بدنا. نعم. اللي هون كمان عندنا اياهم مغلفين وحده وحده. في عندنا الكاتيجوري اللي بيجوا سوفت، اللي هون عندنا اياهم، اللي بيجوا شوي جيلاتينو مع جيلاتين. وفي عندنا الكاتيجوري دراجي، هيدي رابع كاتيجوري اساسيه. هلا كل هدول انتشروا لان كمان من السكر القصب من 100 سنه تقريبا صار عندنا سكر الشمندر، فهيدا خلى انه يكون في كل صار اكيد كثير واطي، صار كثير اكسسيبل. ومع الوقت الاندستري شافت كل اهميه الكانديز نسبه للسوق، واكيد فاتت بكل شيء ماركتينج، بكل شيء الوان، و صار سوق كثير كبير. برايك كم كيلو بونبون بناكل نحن؟ هلا انت يمكن لا، انت كل شيء بتاكله اقل، حتى الشوكولا ما بتاكل كثير. لا مش مزبوط. بس برايك كم كيلو تقريبا بناكل بالسنه او موين، صغار وكبار؟ صغار وكبار
الاكيد انه بيكتر العدد رح يكون كتير، لانه حبه من هون وبتستحلي حبه تانية وبتقول انه هيدي ما رح نحسبها. بدك رقم؟ 10 كيلو. اقل شوي، تقريبا 4 ل 5 كيلو. تقريبا 4 ل 5 كيلو فعلا. في اللي بياكلوا اولموست زيرو، وفي اللي بياكلوا 10 كيلو هن الاولاد. سو منك بعيد، يمكن انت يو بيج بيبي، سو حطيت حالك بهالكاتيجوريا هيدا ال 10 كيلو، بس مزبوط 10 كيلو نسبه للاولاد. رح نشوف فيديو بيفرجينا كيف بطريقه ارتيزانال نعم. بيعملوا بونبون اكيد على مستوى كثير عالي، وبعدين بنحكي شوي عن البونبون اندستريال اللي عندنا اياهم هون بالاستوديو. Ces bonbons durs ne sont pas produits en série. Ce sont des bonbons fins, personnalisés et faits à la main. Pour commencer, on amène à ébullition de l'eau et du sucre. On ajoute du glucose, un épais sirop fait à partir d'amidon. Le mélange est chauffé pour atteindre une température qui varie selon le type de bonbon qu'on veut obtenir. Puis, on ajoute un aromatisant tout en remuant. Le mélange rendu homogène, on le verse sur une table pour le faire refroidir. On peut utiliser plusieurs aromatisants, que ce soit de l'huile d'eucalyptus ou de l'essence de fruits. On peut aussi leur donner la couleur que l'on veut. Ce bonbon aura un motif de fraise au centre. On utilisera donc 3 couleurs. Vert pour les feuilles, rouge pour la fraise et jaune pour le fond. Pour rehausser le goût, on ajoute de l'acide citrique. Ensuite, on continue de mélanger jusqu'à ce que le bonbon ait refroidi et durci suffisamment pour être malléable. Les pièces sont séparées par couleur, puis déposées sur une surface chauffée permettant de ralentir le durcissement. Ainsi, le bonbon reste flexible. On peut maintenant créer le motif. Des pièces de forme et de taille différentes sont assemblées, comme un casse-tête, pour faire un modèle géant du bonbon. Une fois la fraise, les feuilles et le fond réunis, on ajoute encore du jaune. Puis, une couche de rouge pour l'extérieur. Il ne reste plus qu'à faire des petites bouchées à partir de cet immense rouleau. Pour ce faire, on pince un bout et on l'étire afin de former une longue tige uniforme. La tige est coupée en pièces de 60 cm de longueur. On doit toutefois continuer à les rouler jusqu'à ce qu'ils refroidissent et durcissent, sans quoi ils perdront leur forme. Une fois qu'on a atteint le diamètre voulu, le motif sera de bonne proportion. Tout ce qui reste à faire, c'est de couper les bonbons. La même technique est utilisée pour fabriquer des bonbons au kiwi, au pamplemousse rose ou aux bananes, pour ne nommer que quelques variétés. Vous voulez commander des bonbons avec un message personnalisé? Voici un L, un O, un V, un E. Un Y, un O et un U. Encore une fois, on prépare un fond jaune et un contour rouge. Puis, on pince. On étire. On roule. Et on coupe jusqu'à ce que les tiges soient de la taille désirée. Si vous regardez l'extrémité arrière de la tige, vous remarquerez que les lettres sont à l'envers. Il s'agit du dessous du bonbon. Lorsque les tiges de bonbons sont retirées de la table de refroidissement, elles sont transparentes. Pour les rendre opaques ou pour éclaircir la couleur, on les suspend à un crochet. Ici, on entrelace deux couleurs et on passe la tige dans une machine spéciale qui fabrique des bandes de bonbons
en forme d'oreiller. Une fois refroidis, on peut les séparer à la main. Si vous n'aimez pas les bonbons durs, pas de problème. On peut aussi en faire des suçons. مع انه ارتيزانال ببينوا هالبونبونات كانه يعني معمولين مثل بمعمل بمكانات بشد بكفوف يعني ما بتحس انه هالطبخ البيت مثلا. فعلا البونبون كيف معمول؟ البونبون الايس الدور معمول بالسكروز اللي هو السكر، بندوبه مع المي. فعلا بعدين لازم نحميه. ليه بنحميه؟ لانه المي والسكر اذا بعدين بدنا نعمل فيهم بونبون ما رح يطلع. بالحماوه رح يكون فيها الموليكول اللي هي تبع السكروز اللي فركتوز وجلوكوز رح ينفصلوا. لما بينفصلوا بعدين رح يكون في ايفابوريزاسيون، رح نوصل لهالتكستور القاسيه شوي ترانسبارنت مثل الازاز، وهيدي بعدين بنحط لها شويه حامض مهم منشان الاسيديتي، بنحط لها اروما وبنحط لها الوان. هلا فعلا حتى اذا هن بونبون على فواكه ما بنشوف الفواكه، ما في فواكه، هن كلهم اروما وكلهم الوان. اوكي. هيدا نسبة للبونبون دور. حتى إذا نحن بدنا نعمله بالبيت وكثير هين كثير سهل نعمله بالبيت، نعمله بهالطريقة. هيدا بنحط له أروما، بس لازم ننتبه بالبيت نستعمل ناتشورال أروما مش ارتفيشال أروما. أكيد بالمعامل مضروري يكونوا عم بيستعملوا ناتشورال أروما، وقت كثير بيستعملوا ارتفيشال. ونسبة للكولوران كمان مهم أنه يكون في كولوران ناتشورال مش كمان ارتفيشال، فكتير مهم نطلع بالإتيكيتات. ولكن هذا نسبة للبونبون القاسي. عندنا بعدين البونبون المشملو اللي هو بونبون بهالبات هيدي بننفخ فيه هواء، منشان هيك بتجي التكستور تبعه كتير فلافي، يعني في جواته هواء فعنده فوليوم بس الوزن كتير خفيف. عندنا البونبون اللي هو دراجيفيه، معناتها هو من جوا بيكون جيلاتينو، بيكون طري عاده، بس برا في عنده هالبونبون القاسي. بونبون قاسي شو معناتها؟ معناتها في نشفوه كثير، حطوه على حراره شوي اعلى، معناتها ما في جواته كثير مي، فبيجي كروكون كريسبي. واخر كاتيجوري هي اليوم الجيلاتينو اللي هي the most popular one. شو الفرق؟ الفرق هي انه كمان بنرجع بنستعمل السكروز والمي والاروما، ولكن بنزيد له جيلاتين. هون في نوعين جيلاتين، بس هذه نفس الجيلاتين اللي احنا بنستعملها بالبيستري. بنشوف فيها تكون من اصل حيوان، فيها تكون من اصل فيجيتال. اكزاكتلي. هون اوقات كثير بيستعملوا الحيوان، اوقات الفيجيتال. لازم كمان نطلع على الاتيكيتات. ولكن بالاخر اللي لازم نعرفه انه اليوم هيدي اتس بيج ماركت. فاليوم الاندستري بلونون كثير، وما بناكل بونبون منشان نتغذى، ما منشان نقيم الجوع، بناكل بونبون منشان نتسلى. انا هون I suggest you to taste this one اللي هي جاي دراجيفيه. شفت؟ it's funny. في عندها هالبيتيون، فاليوم الاولاد بيتسلوا لما بياكلوهم. شيء الطعمه كنا عم نقول ما بتشبه الشكل، يعني ما بعرف اذا توقعت بركي نتس او نوع من الجوز او سكر كراميل، بس الطعمه ما لها علاقه. ما خص. فرجيني لسانك شوي، فرجيني لسانك شوي. اوكي صار شوي على ازرق. هيدا في جواته كولوران ازرق اللي بيخلي الاولاد يتسلوا وينبسطوا. فكمان اليوم البونبون هو صار عنده. رح كمل الحلقه هيك يعني؟ رح لا بتروح بسرعه. نو وريز، اتس ا ليتل جوك. ولكن هي الفكره انه اليوم صارت تسليه. عم نشوف هدول الجيلاتينو عندهم شكل تشاريز الكرز، هدول شكل فريز اتسترا. هيدا صار الشكل صار اوقات كثير اهم من الطعمه من جوا. فكله بونبون، بس كله البونبون الطيبين، البونبون الحلوين ونبسطوا فيهم. جرب نقرا على الباكجينج شو في بقلب البونبون، اذا لقينا انه كثير كيميكال وكثير بعيد عن الاشياء الطبيعيه خلينا نبعد عنهم. ميرسي ميشيل، ثانك يو سو ماتش. بنكمل نهارنا لكن معكم مشاهدينا.